وعليكم خوتي، صباح الخير عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا جميعا بخير وعلى خير. ودائما الشكر الجزيل للجميع، وتشكركم جميعا على جميع التعاليق ديالكم الجميله. اليوم عندي لكم فيديو جديد، يعني طريقه تحضير شنيك او الريزن بدون توريق من عجينه المسمن. تبعوا معايا الطريقه وفرجوا ممتعه للجميع. ولكن قبل ما نبداو طريقه تحضير هذا الشنيك هذا، اليوم عندي لكم واحد القناه اللي غتستافد من المساعده. سميت القناه منوعات فاتي، قناه زوينه فيها وصفات زوينه، فيها حلويات زوينه. بالنسبه للقنوات اللي باغيين المساعده وباغيين يستافدوا من الطبخ والحلويات، يدخلوا عند هذه القناه هذه واشتركوا في قناتها وفعلوا الجرس وديروا جيم وكتبوا تعليق باسم قناتي. ولكن الله يجازيكم بخير، حاولوا تقراوا الفيديو على الاقل واحد 4 دقائق او 5 دقائق. ولما لا ما نقراوش الفيديو، ما غنخسروا حتى حاجه، لان الا ما قريتيش الفيديو راه ما كاين حتى حاجه. بالنسبه للرابط ديالها غنحطو في صندوق الوصف، وفي نفس الوقت غنكتبو فوق التعليق. يلا تبعوا معايا الطريقه وفرجه ممتعه للجميع. عليكم خوتي، المقادير باش اللي غنحتاجو باش نحضروا هاد العجينه ديالنا. عندي هنا ربع كاس وافي ديال السكر حبوب تقريبا 35 غرام، وعندي هنا ربع كاس وافي ديال الزيت، ملعقه كبيره ديال الزبده ديال الاكل. ماشي ضروري في حالة بغينا نسمو العجينه ديالنا او نستعملوا الفاني. ملعقه صغيره ديال الملح، وعندي هنا 2 معالق كبار يكونوا عامرين ديال خميره حبيبات او خميره معجونه تقريبا 15 غرام. بيضه واحده، غنعجنو بابيض البيض وغنحتفظوا باصفر البيض. وبالنسبه للماء غنحتاجو الماء دافي. هاد العجينه هادي يعني هاد الشنيك هادو بالعجينه ديال المسمن، يعني تجي رائعه جدا. غير تبعوا معايا الطريقه يعني بدون تورق. تنعملو الزبده والخميره والملحه والسكر، تنخويو عليهم واحد شويه ديال الماء دافي باش تفعل لينا هاد الخميره هادي. غير واحد ربع كاس، ونحركو هاد الخميره هادي مزيان ونخليوها تقريبا واحد 5 دقائق. غير واحد 5 دقائق باش تفعل لينا الخميره. ونزيدو عليها هاد الزيت هادي، ربع كاس وافي ديال الزيت. نخليو هاد الخميره هادي واحد 5 دقائق. بقاو معايا. ما تفاعلت لينا الخميره ديالنا، نزيدو داك ابيض البيض وتنحتفظو باصفر البيض اللي قلنا، هذاك غندهنو به الشنيك ديالنا. ثم غنديرو 500 غرام ديال الدقيق ديال الخبز. يمكن لكم ديروا غير نصف المقادير. كما قلنا الماء دافي. انا في الاول درت ربع كاس ديال الماء باش اللي درنا الخميره، ولكن دائما الماء تدريجيا. العجينه ما خصهاش تكون جاريه وما خصهاش تكون قاصحه بين وبين. مازال غنحط العجينه ديالي فوق سطح العمل باش ندلكوها مزيان. هاد الشنيك هذا نقول لكم تيجي روعه. بزاف ديال الناس صابين هاد الطريقه ديال العجينه، يعني طريقه تحضير شنيك بدون توريق. دائما الماء تدريجيا وما تجراش لينا العجينه. هاد العجينه هادي ما خصهاش تكون جاريه وما خصهاش تكون قاصحه، يعني تكون بين وبين. ندير شويه ديال الماء، تقريبا واحد ملعقه ديال الماء. نتوما تتشوفوا كاس عندنا استعملت ما كاملش، يعني كاس الا ربع. غنحطو العجينه ديالنا فوق سطح العمل باش ندلكوها مزيان. بقاو معايا. قلنا نديرو العجينه ديالنا فوق سطح العمل وغندهنو ايدينا بالزيت شويه وغندلكو العجينه مزيان. العجينه خصها تكون شاده راسها. الى عندنا الآلة نستعملو الآلة. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. العجينه هي موجده. شوفوا العجينه، الشكل ديال العجينه. تنخليو العجينه ديالنا فوق سطح العمل واحد 5 دقائق. بقاو معايا. مرتاحت العجينه ديالنا 5 دقائق فوق سطح العمل. تنحطو على 4 ديال القطع
أو 5. أنا غنقطع على 5 ديال القطع يعني كرويات، ونطورنيو الخبيزات ديالنا بهذا الشكل هذا، ونحطوهم فوق سطح العمل تقريبا واحد 15 دقيقة، يعني يرتاحوا باش يجيونا ساهلين في التشكال. طريقة سهلة ولكن ليش كنقول لكم ستجيب رائعين. اللي بغيتو على 5 أو على 4 ديال القطع، أنا قطعت على 5 باش ما كترنا الكريسات يكونوا كتار تتجي ليشنيك مورقة. طريقة سهلة ومغنحتاجوش لا تمارة لا حتى حاجة. نخليو الخبيزات ديالنا يرتاحو مزيان، وغنمشيو نحضرو لاكريم باتيسري ديالنا. بقاو معايا. لاكريم باتيسري انا غناخدو 2 كيسان علبة ديال الماء. بغيتو تستعملو الحليب تستعملو الحليب. غنديروهم فوق البوطة يطيبو مزيان، يعني يغلاو مزيان، ضروري خصهم يغلاو مزيان. كما قلنا 2 كيسان علبة ديال الماء او نستعملو الحليب. غنديروهم فوق النار حتى تيغلاو مزيان، وغناخدو 50 غرام ديال السكر و50 غرام ديال بودر كريم باتيسري. كما تشوفوا 50 غرام. نزيدوهم واحد ربع كاس ديال الماء، يعني واحد قطيره ديال الماء، ربع كاس تقريبا. وغنخلطو الخليط مزيان، يعني نديرو غير ربع كاس ديال الماء، ما نكثروش. تنحصلو على هذا الشكل هذا، وغنتسناو الماء او الحليب اللي عملنا فوق النار حتى تيغلى مزيان، يعني تيغلى مزيان. ثم نضيفو عليه هذا الخليط هذا تدريجيا، ونبقاو نحركو حتى تيتعقد. بقاو معايا. ثم من بعد ما طاب الماء مزيان كندخلو الخليط ديالنا تدريجيا ونبداو نحركو حتى تيتعقد الخليط، ونطفيو عليه. كما قلنا يمكن لكم تستعملوا الحليب، يعني 2 كيسان علبة، ما يكونوش عامرين بزاف. دغيا تيتعقد، يعني دغيا تيتجمع في الشكل ديالو. هانتوما لاكريم ديالنا موجود غير بالماء، ونطفيو عليه وغنفوه بسيط بسيط. بقاو معايا. لاكريم ديالي كما قلنا نفوه بسيط بسيط ونخليه يبرد بجانبنا، لان هاد لاكريم هذا ما خصناش نستعملو في العجينه وهو باقي سخون، لان غيخصنا العجينه ضروري لاكريم ديالنا يكون بارد، نوجدوه قبل. بقاو معايا بما يبرد لاكريم ديالنا. انا شنو غنعملو؟ غناخدو الزبده، ندوب الزبده ديالنا خاصه بالثوره. انا استعملت ماماتي، يمكن لكم تستعملوا لدا او باتيسور او زكيه او اطلس او بونه. انا عندي هنا 250 غرام، قسمتها على 2، يعني استعملت غير 125 غرام، وراه مازال غتشد لينا. ولكن الزبده ديالنا ما خصهاش ندوبوها بزاف، يعني غير شويه، يعني تكون ثقيله، يعني تكون خاطره. بقاو معايا. بما تذوب الزبده ديالنا. بما ملي وجدنا لاكريم ديالنا والزبده ديالنا درنا تذوب، شوفوا الشكل ديال الزبده انا خليتها يعني تكون خاطره، راه ما ذوبتهاش كلها. وغنمشيو ديريكتومون نسرحو الكريسات ديالنا لانهم ارتاحوا كما تشوفوا. نسرحو العجينه ديالنا على شكل دوائر، كما تشوفوا. ما نسرحوهمش بزاف في الاول، غير شويه. المهم هنا نحصلو على سراح يكون مقاد، ودائما شويه ديال الدقيق. يعني نحصلو على دوائر تكون بحال يعني تكون متساويه. وغنحطوهم وحده فوق وحده حتى تنساليو.
في حالة استعملتو غير نفس المقادير قسموا العجينة غير على 3، يعني نحصلو غير على 3 كرويات، 3 خبيزات، يعني 3 ضبوريسات. أنا درت 500 غرام ديال الدقيق، داكشي علاش عطاوني 5. انا مبغيتش نقطع الفيديو باش تشوفوا كلشي، يعني من الاول حتى الاخر. وانتم تشوفوا بحال هذا الشكل هذا. ثم تنحطوه بجانبنا وغنمشيو ناخذ الزبده ديالنا وغنبداو ندهنو كل خبزه ندهنوها بالزبده ديال التوراق. بقاو معايا نبداو على بركه الله. ناخذ الزبده ديالنا، ولكن كما قلنا الزبده ما خصهاش ندوبوها بزاف، يعني تكون خاطره، تكون شاده راسها كما تشوفوا. تناخذوا الخبزه الثانيه تنحطوها فوق منها، ندوزو عليها بالزبده اللي ذوبنا، مارغرين خاصه بالتوراق. بغيتو تستعملوا الزبده ديال الاكل، ولكن ما خصكمش تذوبوها بزاف لان ديك الزبده راه تتكون ميدمه. وانتم تشوفوا ونبقاو مستمرين. ولكن بالنسبه يعني القرصه الاخرانيه ما خصهاش ندهنوها، لان بزاف ديال المبتدئين كيصعب عليهم التوراق. هانتوما تشوفوا انا دهنتها مزيان، والزبده كما قلنا هي تتكون خاطره. شوفوا الزبده يعني راه ثقيله، ولكن بالنسبه لهذه ما غندهنوهاش بالزبده، يعني غنخليوها الان. اشنو غنخليو العجينه ديالنا ترتاح تقريبا واحد 15 دقيقه مزيان، يعني ترتاح مزيان باش تجينا ساهله تتسرح. بقاو معايا. بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا مزيان، وفي نفس الوقت هذيك الزبده اللي عملنا العجينه يعني نشفات، يعني شدات راسها، تنرشو بالدقيق وتنسرحوا العجينه ديالنا. في نفس الوقت نرشو فوق العجينه، نسرحوا العجينه ديالنا مزيان. علاش خلينا العجينه ترتاح؟ باش ديك الزبده تنشف. كما تشوفوا سرحوا العجينه ديالنا على شكل مستطيل. هانتوما غتشوفوا لي الشيك ديالنا كي غيجيو. العجينه راه مخدومه مزيان وبحال الا ورقناها. وعطات الكميه تبارك الله. نسرحوها على شكل مستطيل. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. المهم نسرحوا العجينه على شكل مستطيل او على شكل مربع. بقاو معايا. ثم من بعد ما سرحنا العجينه ديالنا غنديروا لاكريم. كما قلنا لاكريم خصو يكون بارد، وتنسرحوا عليها لاكريم مزيان. ولاكريم ما خصوش يكون جاري، يكون شاد راسو، لان لاكريم الا كان جاري ما غتبغيش تجمع لينا الشنيك ديالنا، يعني ما تبغيش تجمع لينا العجينه كاع. لاكريم خصو يكون شاد راسو. نسرحو على لاكريم مزيان بهاد الطريقه هادي. وغنديرو في الحشوه الشكلاط، او نديرو الزبيب، او نديرو الفواكه المعسله، او بلاش الا بغينا نديرو التعرجه ما نديروش. انا غندير الشكلاط. انا خديت الشكلاط ديال الكرواسا قطعته قطع صغيره. ثم غنروليو الشنك ديال العجينه ديالنا بهذا الشكل هذا. كما قلنا لاكريم خصو يكون شاد راسو، ما خصوش يكون جاري وما خصوش يكون سخون. والعجينه ديالنا بهذه الطريقه هذه. شوفوا الشكل ديالها. الشنيك تنحصلو على الشنيك كميني شنيك يكونوا صغار، ولكن ملي نوصلو هاد البلاصه هادي غنحبسو. اشنو غنعملو الان؟ غنضغطو على العجينه مزيان
فوق سطح العمل كما هكا باش تلصق في العمل فوق سطح العمل، يعني تلصق مزيان. نضغطو عليها بصبعنا مزيان بهذا الشكل هذا. سمعتو ونجمعوها ونكملو الرولاج ديال الرولو. وغنرشو بشويه ديال الدقيق من الاسفل. بقاو معايا باش نمشي نجيب شويه ديال الدقيق، تنرشو بشويه ديال الدقيق، تنجر الرولو عندنا هكا كيما هكا، ثم ندوزو فوق داك الدقيق. هانتوما كتشوفو انا حصلت على الرولو تبارك الله نقادو مزيان، ثم نقطعها قطع صغيره. بقاو معايا نحيدو هاد شويه هذا الدرويش، ثم نقطعو المشنيك ديالنا قطع صغيره، يعني تكون صغيره ما تكونش كبيره. ونحطوها في اللاطه ديالنا ونديروها بلاصه دافئه باش تخمر. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. ونخلي دائما الفراغ ما بين حبه وحبه، لان مازال غيتزاد الحجم ديالها، يعني نخليو شويه ديال الفراغ ما بين حبه وحبه. بقاو معايا. دابا التقطاع ديال الشنيك ديالي انا حصلت على 24 حبه، يعني جوج لاطات. الفران ديالي راه دفيتو شويه واحد 2 دقائق، يعني غير يدفى باش نحط فيه هاد الشنيك هادو باش يخمروا، باش ما ياخذوش ديال الوقت كثير. غندخلوهم الفران يعني بلاصه دافئه حتى تيخمروا واحد شويه، عاد نديرهم داك اصفر البيض اللي حطاه في الطبيخ. نطفي الفران ديالي كما قلت لكم غير يدفى شويه. بقاو معايا. ثم من بعد ما حطينا الشنيك ديالنا يخمر واحد شويه، يعني غير يخمروا غير واحد شويه، غنحطوهم 20 دقيقه. وغندهنهم بديك اصفر البيض اللي احتفظنا به، نخلطوه مع شويه ديال الماء وندهنوه مزيان كما تشوفوا. نردو هاد الشكلاط هذا اللي يحيد، ثم نردوهم لبلاصتهم باش يكملوا الخميره ديالهم كما قلنا بلاصه دافئه حتى تيخمروا مزيان. يعني تنشوفوهم قربوا يخمروا مزيان. تنشعلوا الفران ديالنا على درجه حراره 220 درجه، الفران يكون سخون. بقاو معايا. انا غنردهم لبلاصتهم يكملوا الخميره ديالهم، يعني راه باقي خاصهم واحد شويه ديال الخميره تقريبا واحد ثلث ساعه. بقاو معايا بما يخمروا مزيان. عاد يمكن لينا نشعلوا الفران ديالنا ونطرحوهم باش يعطيونا نتيجه ايجابيه. الان الشنيك ديالنا ها هو خمر دابا. الان شنو غنعملو؟ هانتوما شوفوا الشنيك ديالنا راه خمر مزيان، شوفوا الشكل ديالو تبارك الله، العجينه ما تفرقعات ما حتى حاجه. نشعلوا الفران ديالنا من الفوق ومن الاسفل وبالفلكره على درجه الحراره 220. غنرقلو على 25 دقيقه بعدا، وغنشعلو 220 درجه من الفوق ومن الاسفل بالفلفره حتى تيسخن مزيان الفران ديالي. عاد يمكن نطرحو لي شنيك ديالنا. بقاو معايا. شوفوا دابا الفران ديالنا سخون، نطرحو لي شنيك ديالنا هي خامره والفران ديالنا سخون، ونشدو عليها تقريبا واحد 20 دقيقه، ولكن خصنا ننتبهو ليها. بقاو معايا باش تشوفوا النتيجه ديالها. الشنيك ديالنا دابا هو موجود كما تشوفوا. شوفوا الشكل ديالو تبارك الله. وغنطفيو الفران ديالنا. هانتوما شوفوا الشكل ديال الشنيك، يعني شنيك راه ما نقول لكمش راه تيجي رائع جدا. شوفوا الشكل ديالو. غندهنوه بالناباج او المربى او العسل، من الاحسن الى عندكم الناباج او العسل كما تشوفوا. دهنوه مزيان. هذا الناباج هذا او العسل تيعطيه البريون، يعني تيعطيه داك البريون، تيعطيه اللمعان. يمكن لينا نزينوه بكاوكاو محمر مهرمش او اللوز، او نزينوه بسكر بلاصي يعني سكر بودر. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. نتوما شوفوا الشكل ديالو والله، يعني الشنيك كيشهي.
وبكمية وفيرة، يعني حصلنا على 24 حبة. كما قلنا كيبغينا نزينوه بالسكر بلاصي، يعني سكر بود، ندردرو عليه شوية ديال السكر بود. نتوما تشوفو شنيك بدون توريق وناجح 100%.